صعوبة المناخ، الامطار اللي ما قصتش، استاد بعيد تقريبا على وسط الرباط ب 25 كيلومتر. كما كنا رينا اليوم المنتخب لعب sold out ب sold out، اذا التذاكر الكل تم بيعها واقتنائها من جماهير المنتخب التونسي. صحيح ما ريناش استاد معبي كما تصورنا، بما انه التذاكر الكل بيعت. يمكن النقطة السوداء اللي حبيت نشير لها هو لوم على التنظيم، كي يبدا ستاد كيما ريناه مش مغطي، déjà les conditions صعاب، زيد les parkings تعباو. كما نعرفوا يتسمى ستاد فرعي، هو ستاد اولمبي، donc les parkings ما رفعوش. هذاك علاش حطوا جمهور المنتخب بعيد 4 كيلومتر، مشاو على ساقيهم في المطر هذيك. donc تضحيات جسيمة من جمهور المنتخب التونسي، وهذا ممتاز جدا انيس وريناه اليوم. شكرا.